سلام على المذكورة دي ولسه كواريرة يا عم احمد لسه كواريرة معلش هيقول لها كوماتها وكل سيبها لله صح عليك اللهم صل على النبي. الله. نعم. شو بده يزيد مين؟ الله يكرمك. امال ايه؟ امال ايه يا عم؟ عليك. نعم. الله
بالله عليك يا بابا. نعم في تغيير يا عم. نعم